ولا شفت انت شلون طرشتني عثمان؟ يعني اذا شلت ذاك السلاح اللي قلت لك عنه اللي يخليني اسوي dodge بسرح فيها، ولك هي بس بروحه واحدة والثلاث ارباع دمي راح. ماكو لازم. الو تسمعني؟ اي قاعد اشوف. لا تو الحين قاعد اشوف يوم بشت عليك. okay. عندي وايد متاخر. اسوي refresh. حتى لو اسوي refresh عرفت؟ بس طريقه من النت. okay. كذي ما نقدر نقول شيء. ايش قال لك مراقب؟ ايش قال لك مراقب؟ دعوة ساعتين ثلاثة. الله يسلمك العبد. هلا هلا. نوم العوافي يا صديقي، خذ راحتك خذ راحتك. جابل هذه انا. ايه من صدقك؟ اخ الساعة 10:30. الو. اي والله الساعة 10:30. زرع ناصر صار حتى ما يكتب البرنامج نهائيا. ايه كتبنا مرة واحدة عنهم استانسوا. واخيرا سولو. بس انا امنيتي ابغيها سولو ولا شيء وياها، بس سويت اللي يبي بس الحين خلصت اللعبة بالنسبة لي. اخ كفو والله. اوف اوف اخ. بعد. فرق، اعطيك 400,000، انا اعطتني مليون و100 وشيء، عرفت؟ لحظه، كم؟ مو وايد يعني؟ لا. لا، يندبل، احنا ال journey 2 يندبل. اي okay. يلا هاك. اوف، كفو كفو، إيه، زين سويت بلوشي، تسلم تسلم. اوف، واخيرا والله، ها؟ يقول لك هاكيمارو ما تقدر، ها؟ يقول هاكيمارو، يقول ما اقدر. ايه، انزل لي هاكيمارو، انزل لي، سوي لها كليب، سوي كليب حق هاكيمارو، انزل سويت له. لي. سويت له. لا، هالكلام اللي قاعد يقول له اياه، شفت؟ ما تقدر تفوز عليه انت، انا اقدر. اخ، اوف، والله واخيرا. اخ، تعبتني. وين ال Grace؟ ما في Grace؟ بلاك، لا، هذاك مو Grace. اوف، والله ميلينا صدق اقوى boss للحين بال Souls كلهم. اي والله كا Grace. اوف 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 اوف، واخيرا. طشر ال joystick. طشر ال joystick. الحين لعبتها دور PvP. اي، الحين نروح حق ال boss الاخير. ايه، الحين راح حق boss الاخير، خلاص خلص اللعبه خلاص. لحظه، انت ما تشيل درع وانت two hand samurai، ها؟ ما داعي. ليش ما تشيل درع؟ شيل درع بيدك هادي. قصدك احط درع عادي، صح؟ اي. Heavy load هذا، خل اغير هذيلا، شيله شيله، كنت احطه انا. يلا خذ. كفو كفو والله. اخ، والله اخيرا برد قلبي، احس انه خلاص برد قلبي. ما الومك، ما الومك. اوف، بس سويت اللي ابيه. اوف، اخ يا قلبي، اخ صدق اخ. يلا، الحين اللعبه الجايه كلها spirit، ها؟ ها؟ يقول اللعبه الجايه قزرها spirit و spirit وشاني كلهم، ميراندا، شق وشق. ولا ادش معاك بعد. عثمان، بمناسبة الفوز عازمك على crispy، هذا chicken crispers على حسابي. اليوم اروح. معاك. حياك، وانت عازمك بعد. اوه، العشاء برعاية ميلينا. اليوم اروح الجابريه. اخ والله جبرية. ما الومه صراحه. اوف. سوى شيء، سوى انجاز. اوف اوف، والله ارتحت ارتحت، حسيت اني خذيت بلاتينيوم والله. تخيل ان في ناس وايد يعني ما خلصوها، تخيل انت معي بس. قصدك خلصوا شنو؟ قصدك اللعبه ولا؟ ما خلصوا ميلينيا، تخيل انت بس. اكيد بغش، مو 1 v 1، صح؟ لا، قاعد اقول لك في ناس وايد يعني ما خلصوها. ايه، لا بس هذول مو نفسي يعني، شو يسمونه، لازم بدون، شو يسمونه، بدون mimic، بدون spirit. تشوف كم مليون واحد قاعد يلعب اللعبه، عاد تشوف يمكن في بعضهم نفسك، في بعضهم لا ما يحبون. والله ايه، انا لاحظت والله، انا لاحظت البنات هم اللي ما يبون يخشون، بس الصبيان لا، العكس. عادي عادي. طلعت هذه الورده وانا اقول شو السالفه. هني loot، انت ما لوت المنطقه؟ لا بلا لوت. بس خلاص. بس لا، اقصد الورده. الورده شيء. الورده اي، نفسها نفسها نفسها. ايه. اوف، احس اني تفطرت. يعني مو انا عرفت. اخ، اوف، شوف قاعد اتمشى ما ادري ايش اسوي بالوناسه. اخ والله ارتحت بس. يلا روح ال boss اللي بعده. ال boss اللي بعده الحين اشقهم شق هذيل، خلاص انا بس. يلا، boss القصة اللي قبل الاخير، let's go. خل ازيد، شنو قلنا؟ خل اوصله هذا، خل ازيد الماي. زيد ال mine، زيد ال mine، صح، تحتاج ال mine.